سعدية بنتي، شفتك سكنتي تما، ياك ما داك النعاس؟ وهذيك اكثر من ساعة وانا كنعاين. اكوريكيشا اش ما كاين لا صباح الخير لا bonjour. كلشي يا بنتي، اش من عذاب كان عندي مع جدك الله يرحمه. ما نعستش الليل وما وانا عينيا مشرعين، وباك بيت يشخر كيتقلب في الفراش وكيهضر لي مع المتعلمين ديالو في الكراج. غنمشي نشري مقادير ديال كيكة باش نشوف بنت خالتي ليلى. ويلي، الا انت ما في بالك باللي 2 المليون اللي سلف باك لراجل خالتك مازال ما عطاهم ليه؟ ملي كيمشي كيقول لي اعطيني فلوسي، كيقول ليه ما عنديش راني مزير. انت غادي ترخف. واش انا سوقي؟ هذاك الشيء بيناتكم، وزيدوا حتى ليلى ما دارت والو. ولكن باك راه ما خصو يسيق الخبار لهاد المشية. هاري فلوس. اش بغى الخطر؟ هاد البنت السي الفقي بغات دير القبول لواحد الراجل. ودابا انت بعيدة عليه وهو بعيد عليك. السي الفقي. غادي نعطيك هاد البركة، تلوحها عليه باب الدار قبل طلوع الفجر، سمعتو؟ باش الكلمة اللي قلتي يقول لك واخا. عواطف، اش كتعملي هنا؟ والو، غير جيت مع هاد المراة. سعديه، اختي طامو لاباس؟